بكم ومرحبا في قناتنا عيون مصرية. نرحب بالفنان قدير ناجي رزقان. عايزين نسأل حضرتك عن أول حاجة في البدايات، يعني كده كان مسرح ولا يعني جات لك ازاي الشغلانة؟ أفلام ولا مسرح ولا ايه بالظبط؟ والله أنا أول حاجة اشتغلت فيها مسرح طبعا. اشتغلت مسرح وكنا بنعرض مسرح القومي وعرضنا على معهد الموسيقى وكنا بنلف المحافظات. وبعد كده كنت جاوب ان انا اطلع في الشاشه في السينما وكده. فالاستاذ صلاح الله يرحمه اداني جواب ورحت بيه للسينما واشتغلت. كان اول فيلم شفيقة ومتولي مع الاستاذ علي بدرخان وسعاد حسني، حتى في الاغنيه بتاعت اهوبان وبان على اصرخ وبان طالع فيها يعني. واشتغلت في فيلم تاني امرأة الحديدية، واشتغلت في افلام كتير والحمد لله نشكر ربنا. وحاليا دلوقتي اشتغلت في برنامج اللي احنا فيه دلوقتي، برنامج عيون مصرية، القناة الجميلة الحلوة جدا جدا. فانا رحبت بيهم وهم رحبوا بيا، واشتغلت عملت فيلم الفتاة الضائعة والحمد لله عرضناه على قناة بيروت سينما. وبنحضر حاليا دلوقتي في فيلم زمن العجائب، بنحضر فيه ان شاء الله هنصوره الاسبوع الجاي. طب يعني عايزين نسأل حضرتك في أول الصعوبات كده، يعني في حاجات حصلت لك أكيد في صعوبات، يعني ممكن تحكي لنا كده؟ طبعا والله الصعوبات اللي انا كنت فيها، كنت برضه صغير. ايام ما كنت صغير كنت يعني كانوا يجوا يخافوا ان انا اصحى الساعه 5 الصبح او 4 الصبح. كانوا بيبيتوني في المكتب بتاع يوسف شاهين شارع شربليون، فعشان ما خايفين ان انا يعني ما احضرش المشهد ده. كان صعب عليا يعني، كنت قوي يعني. يعني من بداية حضرتك كان عند يوسف شاهين، بعد كده المراحل ابتدت بقى هو يوسف شاهين الأول وبعد كده لا، هو الأستاذ يوسف شاهين كان معانا في فيلم شفيقة ومتولي، لأن كان في سوء تفاهم مع الأستاذة سعاد حسني الله يرحمه. فزي ما تقول كان واقف بيساعد الأستاذ علي بدرخان. هو كان موجود لكن هو مش إخراج بيوسف شاهين، كان إخراج علي بدرخان. دي معلومة أول مرة نعرفها. وان شاء الله يعني باذن الله. وادينا بنكمل وادينا كبرت بقى من ايام ما الشعر الاسود ودلوقتي بقينا شعرنا ابيض. ربنا يديك الصحة. الله يخلي حضرتك. طب آخر أعمال حضرتك إيه؟ ما انا بقول لحضرتك اخر اعمالي دلوقتي اللي كانت في البرنامج وبعد كده ما اتكلمتش عن الفيلم. لا، انا عملت كذا برنامج. عملت برنامج مع سامع عدمي، برنامج بنت البلد. وعملت برنامج مع نور احمد الأستاذة العظيمة الجميلة في برنامج برضو ابن البلد. فيعني الحمد لله عم طلعت في كذا برنامج يعني. طب قول لنا حضرتك عن المشاركة مع الأستاذ المستشار أشرف، داخل معاه فيلم، احكي لنا عنه. بصراحة الأستاذ المستشار أشرف ممدوح هو اللي بيدعمنا، وراجل محترم جدا، وراجل بجد يعني واقف معانا، واقف مع كل واحد ممثل وممثلة قديم جديد، هو واقف معانا كلنا. وعملنا معاه الفتاة الضائعة. وانا دلوقتي بحضر مع سيادة المستشار والاستاذ محمد عيد مألف لنا يعني قصة جميلة جدا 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 اللي هو زمن العجائب، اللي احنا ان شاء الله هنصور فيها الاربع الجاي باذن الله. باذن الله، وبالتوفيق لحضرتك والجميع كله. شكرا لحضرتك. شكرا. ألف شكر، ونشكر الأستاذ ناجي رزقان اللي هو كان معانا ومشاركته معانا